انتاينا نخون دلنا انتاينا نخون دلنا أحواتي مسجدنا خفرس دولنا نريهم مشايختنا خسروا دولنا نريهم أبو شيخ موسى خسرون قتلون دولنا رئنا يوم انتاينا نخون دلنا زين زين برابر نحدا سبعي دوم خانسينا برتا بإيدنا تقيتا بإيدنا انت اينا خوينا كم زخوينا تعزيزنا تفزيزنا دلنا مخعلمو سايت سجود مسجد قربان كتبا خيتو قبرو الكازربا لدي صنيحهم كع مسجد عصوا خيتو سجدو خيتاتو خاخب ليهم قال مساجد من دفرا ناي سوالات الجمعة خطبة مقبار تخلكيلهم ناي عفناج أكان مسارحيتات بقطاتات سلايا سرعات إسياس أبرئس تسألمات شفان قط مالت ماسكرا زدت قلبوبو ليت قدام تشعات تحدار كل التشعن عسر شعاتن عستا ساعات عسر تحادة كاب أبايتي من دفرا بحادة وفري إسران سلستن سلموين زيقاتات كام مدك أسيوم أبرا بيروم تارقا بزي بلن مكاين نابزي تفلط أبوتا كم زوسدوهم ومنات من جتات جنبار هاجرا ودحنة إرجاع حبيرو. هلو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يحواتي يا حاتي إرتراويان جبرتي خنو عصورتا تجري كله أسلامي أمة محمد زي أنا بخاتكم يا. انتاينا نخون دلنا أحواتي مسجدنا خفرس دولنا نريهم مشايختنا خسروا دولنا نريهم أبو شيخ موسى خسرون قتلون دولنا رئنا يوم انتاينا نخون دلنا زين زين برابر نحدا سبعي دوم خانسينا برتا بإيدنا تقيتا بإيدنا انتاينا خوينا كم زخوينا تعزيزنا تفزيزنا دلنا مخعلمو سايت سجود مسجد قربان كتبا خيتو قبرو الكازربا لدي صنيحهم كع مسجد عصوا خيتو سجدو خيتاتو خاخب ليهم كلها عجز أخوف كتب لي حتى عاد صويا مالتي تسهز بإرترا سرخ عطقو سرخهم حفا بلكم عطقو عبطاتكم مسلو عبطاتكم اسم برجاني أم نيرم عندنا تايندلين عدنا ناس إرترا إلى مستقالسون استواقون يوم برد استوكس يوم تسو مسخاتكم كاحجي تسوء تبارابرو من يتن ولادكم دجعوي زلو من يتن سبعيك دجعوي زلو نحوخن ودخ دجعوي زلو سبيتي كتسأل واخد عقد كتعتق عاتق اخد تتسأل لو انا سبعيك اخد بارابرو اللوا تسو بدين كامومات حرام يكونن بدين كامومات حرام يكونن أبو شيخ مسايلهم بعقيدانا بدين نازم متسعن موتوين علو ما أسرت ترايزي يكون إلهم الله يرحمهم كيدهم حجي عسي موز فرح مني صباح نقول مت عندي وحوكيحو ما تكوب على ختمت يا معلت أخيله بزي معلت زموت سبك عيلني بزي معلتهم أي تموتونيهم بزي معلتهم أي تموتون ولا أنت تأثركم ولا أنت فراروحكم تيد حزم كره حزم أي تموتونيهم أبدينكم أب صلاتكم أب كتبهم أب صلاة الجمعتكم صباح نقول رمضان كي تصوموا مسجد كي تخدوا تراوح كي تسجدوا أواجكم تساقمي أي تفرحوا تسو تبارابرو نتمتسي خو مزبلكم أقاصل وتقاصل أديو نتخم عزبلكم متسيو كتفقموا لكم زمصخ مص دغزلو دعمو ndagoy متسي تعرقكم من كاتون يكون دغزلو كحجزكم دغزلو كحجزكم بغنزبكم ببرتكم بمراركم تسو عد زلهم بعلكم ما يتأتوا لا زحمق بعلكم ما يتأتوا لا زحمق سرهم شط أبلوا سرهم عتقوا سرهم كتفتحوا قبلكم من جاقانو دق جاقانو يقوم كم تاجقننتنا يبحا قوتاتكم كاحج تقبروا لكم زبي إرترا تسؤوا لو مسدما كتباي تقبروا لو مسدما منيت مشايخ منيت شيخنا منيت مطوع الكا مسار درقوا كهم يقبرن درقوا كهم يلو يقففن سقادوا صموا مولد النبي لو يعصون يردو كاكين زي مسانا خوينو يقبر نيرو زيهم كان تايم زيهم مجرمين مصيام زلو تسؤوا اي تفرحوا نوع كتفرحوا بالكم ما كتفرحوا بالكم بدينكم كعز مص انت مصي اوكي زخ حدا بالسيف زي امن بالسيف يا الله اكبر كنت سؤال لكم
انت اخم كمشمشكم انت اخم سخاتكم ارتراويان ديكم ولا انت فرح ارتراو دخلوا بحدث جناع عقامي ودي مقالة عباس عبيسكم كورا كورو غيرو ديتودوهم نتخم زبلكم مصيخا كطباي نغبرنينا خمزيلومنا عامل زفرح كعا قصو زي تلادد وخم تاسياس نداصفعم زمصي كم مصفع سلازدلي زلو نداصفعو ديتصفعوا ديتصوغوا كافت مسجد حدا تسيو قطبا غبر خيلي حدا تسيو امام كخون خيلي نمنت اخم تمشمشكم غيركم تسو سلاماو سلف اكبروا وصو سلاماو سلف غبروا سبك عططو يبل حجزكم تاخونكم تلومكم تشجركم تنغروا حزب ارترا بكل تصفيعه تقدقيتا توم كستان وين طعموهم يله هوسبيتال عصولم قشم اسرلم موبع محدوغم سلازلو مسون مريرومي بحد خونكم تسو يحواتنا نتسبلوا تسو تبارابرو حزب ارترا اجهم دغزلخ حجزكم حجزكم تقاصلنا لبنا ربي قاصلهم رغمات بجحاتكم السنفنان حمقنتنا يترئيوم بجحاتكم ما انت رسول اذا فرحي ترئيوم تسوء تبارابرو تسوء خنسجدنا خطبانا خنغبرينا خنصومينا بلو الله اكبر بلو دغوصيهم الله اكبر بلو دغوصيهم بجحاتكم ايتحفرنا بزو مش ود عدقراد ود مقلي بووس ايتحفرنا سدع مودين زي بالله حجر ندي خغبرا دلي زلو ابلاش يخغدفا يبلاش والدنيا والاخره ناي بحق انا لو معتي مسمعكو تسمعني يبزي حمامي بصحي زي اخمل اخي لمو سوري يتحازو لي جن زيا دد سمعنا بزو خنيس ددا ولا بإرترا تبصح ناب إرترا تبصحي خعدلي سعوديا زلكم تخونكم گنزبكم عقبو ايتهابوهم 2% تعرفه خفت زلو كفيكم زلو زحاشخ مصاكم ايكلني تعرفه كحجزكم كمان ايكالون زو مش ندقدف ايحجزكم اليوم ما ناخذ شرق بوروان كل سب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كميل لهم عافية أب عالم زلهم إسلام بزيف اللي أوشتنا بدأ جنزل لنا أسلام إذا قدامي مس يزلو بب حدا سب حدا يزبهال زقبر زلو قداي نخلها نازم الكاتب ترى إسلام زي كونكم أحواتنا كريستيانوين قد محجي كم زيتازا مثلا دافلها أشيستي وخن كالي مأسرتن مقتلتن مسيح حجوين أبزا دين الإسلام نمسجد عصو تبهاليا أي تخطب مالت أي تسجدو مالتي أي تسجدو مالتك مسجد عصو مالتي إذا قد زياسي بخامة إخري أحزبي أرترا بملو كدم حجوين كم زيتازا مسألة رأييو أو كل إسلامي قفعتات زور زلو حجي أنا مسجدنا نبت خسيان كله بعلي مهرمتن معصاون يزرع زلو إذا سؤالك هذا الرأي يكونن نقول له حزبي هو تزلو حزبي أو اشتنا بدقن حزبي ارترا زملكتي بغلي زرع قداي يكونن كأني الكا سامع خالو دي اللوني الكا زقبر قداي قليل قداي يكونن إذا هاجر إتي هايمانتك إسلامي بدينو إتخستاناوين بهايمانتو زقبر زلو برأسيو ججف قفعي دك إسكاز حدر قداي يكونن كل رئيس زقبانا يو تسي أوش تزلخ بزيادة تنقاسقاس كابزيان لعلموت أيتمسأكاني تسي برات عاتي كايا زلها نماني خد صبير لزلها وش تزلها قدم حجوين ايه لنا چاو لنا نقود فلنا قداينا هنقصل لنا أبدأ لنا وين زقبانا نفلت زحجز نحجز قبو زكايدي كايدا وشتي وسن وسني أكلي الكات دوم بالا